انا سامسونج صدمتني بالموبايل ده، وده ارفع واخف موبايل عملته سامسونج في سلسله الاي، وده سامسونج جالاكسي اي 57، واللي جاي باقل سمك 6.9 مللي بدل من 7.4 مللي اللي كان موجود في الاي 56، وبوزن اخف 179 جرام. والموبايل في الانطباع الاول كده اول ما تمسكه هتحس ان انت ماسك جهاز فلاج شيب مش جهاز فئه متوسطه عليا. ومن الحاجات اللي هتحس فيها باختلاف حواف الشاشه، لان هنا جت اقل كتير، ولاول مره في الفئه المتوسطه سامسونج جايبه لك معيار حمايه عالي هو الاي بي 68، وده نفس معيار الحمايه اللي بتستخدمه سامسونج في اجهزه الفلاج شيب. وجايب اقوى معالج من سامسونج في الفئه المتوسطه هو الاكزينوس ال 1680، ده غير ان غرفه التبريد بقت هنا اكبر 13%، والكلام ده هتبدا تحس بيه في الالعاب والمهام التقيله. وكعاده سامسونج تجربه الكاميرات هنا تعتبر مميزه. والموبايل جاي باندرويد 16 بالواجهه المميزه ال 8.5، وده غير الست سنين تحديثات اللي بتتميز بيها سامسونج سواء لتحديثات النظام او التحديثات الامنيه. والموبايل هيتوفر بثلاث نسخ، نسخه 8 256 ونسخه 12 256، والاول مره في مصر هتنزل نسخه 12 جيجا رام مع 512 ذاكره تخزين. لو ليك اي استفسار سيبولي تحت في الكومنت وهرد عليك. كان معاكم احمد قيدر، واشوفكم في فيديوهات تانية كتير. سلام.